كيف حالك يا شيخ؟ حياك الله يا أختي أمينة. اسمع يا شيخ، حلمت أختي اللي هو يوم الأحد يعني تاريخ شهر 5. خلاص، أنا قبل كده جو خطبوني وصارت مشاكل وراح العريس، يعني صارت مشاكل من هنا ومن هنا وراح. وهي حلمت لي إنه جاب العريس اللي خطب لي، دق الجرس، وبعدين طلعت من الطاقة وشافت اللي هو راس نخلتين. لما شافت راس النخلتين من عند الباب قالت مين؟ قال لها أنا هارون، يعني اسم العيلة بيت هارون. خلاص، إلا فتحت الباب من فوق من الانترفون حق الشارع. خلاص، إلا دخل الحوش، ولما طلع عند الباب الثاني ماسك نخلتين في يده، وقف عند الباب. أختي نادت أمي قالت لها الحقي هارون جاء. قامت أمي جات بتجي تبغى تنزل، قالت لها لا تنزلي وانتي كاشفة. قالت لها كيف ما أنزل وهو جوز بنتي؟ الأخت الثانية أعطتها غطا وأمي نزلت وغطت راسها، ولما نزلت فتحت الباب قال لها خذي هذه النخلتين، واحدة لك أنتي والثانية لأخويا محمد اللي هو أبويا. خلاص، إلا أمي قالت له إيش المناسبة؟ قال لها المناسبة صلح. أخذت أمي النخلتين من عنده حقته وحقت أبوي، وحست إنها ثقيلة صارت في إيدها. وقبل لا يخرج بعد ما أعطاها النخلتين قال لها حنرجع إن شاء الله بعد أسبوع. وخرجت أمي بعد ما خرج هو صارت أمي بتنادي علينا، نزلنا كلنا أنا وأخواتي. خلاص، وبعدين إيش؟ جو أخواتي النخلة فيها رطب، جو أخواتي يبغوا إيه؟ يقطفوا منها، يقطفوا من الرطب. اللي أمي قالت لا تقطفوا لما أنا أقطف، اللي هي أنا. بعدين قطفت واحدة من الرطب وجيت وأعطيتها لأمي. قالت لي أمي أنت أول كليها، لأنه إيش هاد، أنت أول كلي من الرطب، وأنت أول كلي منها. بعدين أكلت منها وقلت يا الله مرة طعمها سكري. بعدين إخواتي كلهم أكلوا منها وكلهم قالوا طعمها سكري، عمرنا ما أكلنا زي. بعدين واحدة من إخواتي اللي هي شافت لي الحلم قالت أبغى من واحدة النخلتين هذه أزرعها في بيتي. الأخت الثانية قالت لها لو أخذتيها تنشف. قامت أختي أخذتها وزرعتها في المسكن حق البيت حقنا بس، وانتهت الرؤيا. الله يحفظك يا أخي. إن شاء الله خير إن شاء الله. إن شاء الله خير بإذن الله سبحانه وتعالى. ما أدري أختي الوالد الوالد عنده فلوس؟ أيوه. خطيبك؟ والله الحمد لله يعني حالهم طيب. شنو سبب الخلاف يا أختي؟ نعم؟ الاختلاف بينكم شنو السبب؟ سبب الاختلاف يعني أنا قبل كده حلمت حلم إنه إيش شربت، يعني أنا عشان لا أقطع حلمت حلم إني شربت موية وخرجت حاجة سوداء من بطني، وكلمت واحد شيخ فقال لي أنت مسحورة وسوي الرقية، وسبت بأرقي نفسي وبقرأ سورة البقرة وسحر وعين وكلام طويل عريض. بعد قراية الفاتحة على طول صارت المشاكل، ومن غير سبب كده يا شيخ راحوا، يعني هم لهم عارفين من غير سبب. طيب أختي. أيوه. أبشر بالخير إن شاء الله. أنت عندك رصيد الآن بالجوال؟ أيوه عندي الحمد لله. طيب اسمع الآية هذه وإن شاء الله راح أبرك الرؤيا وراح أدلك على طريق علاجك إن شاء الله، وبإذن الله سبحانه وتعالى ستخلصين إن شاء الله من هذه الأمور. إن شاء الله. إنما صنع كيد ساحر، إنما صنع كيد ساحر، إنما صنع كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. قولي لا إله إلا الله. قولي حسبي الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله البنت هذه مطموع فيها. حسبي الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. واحدة لا أخرى. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي الله ونعم الوكيل. أنا سألتهم عن مال الرجل أو مال والدها. نعم. الحقيقة الوالد ما شاء الله له مركز
وهذه البنت مطموع فيها من قبل شخص. أسأل الله أن يجعل كيده في نحره، أسأل الله أن يجعل كيده في نحره. اللهم امين. طب شيخنا ده حسد ولا سحر ولا؟ لا والله يستحب، لأن في واحد طامع فيها هذا. نعم. حسبي الله ونعم الوكيل.